أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ये क्या हो गया तावुज़ और तस्मीह तस्मीया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फ़लक़ قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق من شر من شر ما خلق ما خلق من شر ما خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر ومن شر غاسق غاسق إذا وقب إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب غاسق إذا وقب غاسق إذا وقب ومن شر ومن شر النفاثات في العقد نفاثات بالعقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد في العقد في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد حاسد إذا حسد إذا حسد ومن شر حاسد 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 إذا حسد قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ قل أعوذ برب الفلق برب الفلق برب الفلق برب الفلق قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق من شر ما خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق غاسق إذا وقب إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر ومن شر النفاثات نفاثات في العقد في العقد ومن شر النفاثات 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 في العقد ومن شر ومن شر حاسد
حاسد إذا حسد إذا حسد ومن شر حاسد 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 إذا حسد صدق الله العظيم صدق الله العظيم صدق الله العظيم صدق الله العظيم